السيدات والسادة، تحياتي من إنديانابوليس بالولايات المتحدة الأمريكية. من المهم جدا إن احنا ناخد بالنا ونبقى عارفين إن التفسيرات الخاصة بالقانون الإسلامي أو بالشريعة الإسلامية متعددة. فهناك مدارس تنادي بالتفسير الوسطي، وهناك مدارس تنادي بالتفسير الجامد لنصوص الشريعة الإسلامية، وخاصة في النصوص الشرعية القطعية الخاصة بالثبوت والدلالة. وفيما يتعلق بهذا الأمر، من المهم جدا أن احنا نبين أن الشريعة الإسلامية كانت حريصة جدا على إبراز النصوص الخاصة بحقوق الإنسان، خاصة حقوق المرأة وحقوق الحيوان وحقوق كبار السن وحقوق غير المسلمين وحقوق الإرث إلى آخره. لأن هناك بعض التفسيرات الخاطئة وليست الصحيحة بالمرة تقدم بعض التفسيرات أو بعض الأقاويل الخاصة بالنصوص القرآنية والأحاديث الشريفة باعتبارها المصادر الأساسية للشريعة الإسلامية على نحو أنها التفسيرات الصحيحة للنص، وخاصة فيما يتعلق بأمور حقوق الإنسان وحقوق العقيدة إلى آخره. فعلى سبيل المثال مثلا، فهناك بعض التفسيرات تنادي بأن الشخص اللي هو غير المسلم أو الشخص المسلم إذا ارتد عن الدين فعقابه يكون عقوبة الإعدام أو عقابه القتل، وهذا يتناقض مع حرية الدين اللي بتنادي بها الشريعة الإسلامية، لأن هناك نص في القرآن بيقول إنه لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي ولكم دينكم ولي دين. فهناك نصوص كثيرة تؤكد على سبيل المثال حرية العقيدة أو حرية الدين. ومن ناحية تانية نجد أن هناك تفسيرات لبعض الأئمة أو بعض المدارس الفقهية تنادي بأن هناك عقوبة طبقا لتفسيرات أخرى في القرآن الكريم. فالمشكلة هنا حتى فيما يتعلق بالجماعات الإرهابية وتفسيرها للنصوص، يجب أبدا أن احنا لا نأخذ بما تنادي به الجماعات الإرهابية فيما يتعلق بنصوص القرآن، أولا لأنهم لا يملكون شيء من التفسير أو من شروط التفسير أو من شروط الاجتهاد أو شروط الإفتاء، لأنه احنا عارفين كلنا أن للاجتهاد شروط وأن للإفتاء شروط إلى آخره. فلابد من التحري والدقة. وأنا أحب أقول أني من مكاني هنا أنا بنادي جميع الدول العربية والدول الإسلامية بما فيها تركيا وإيران والسعودية إلى آخره أن يأخذوا بتفسيرات المحكمة الدستورية العليا المصرية الخاصة بنص المادة الثانية من الدستور المصري، التي تؤكد على مرونة تفسير الشريعة الإسلامية وليس جمودية الشريعة الإسلامية، بما يؤكد أن الشريعة الإسلامية صالحة لكل مكان وزمان. تحياتي مرة أخرى من إنديانابوليس بالولايات المتحدة الأمريكية. شكرا جزيلا للاستماع.